السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم بكل خير، وتصوموا وتفطروا على خير، ورمضان كريم عليكم إن شاء الله. وربنا يتقبل الصيام والقيام ويبلغ الناس رمضان التالي وهم في صحة وسعادة ونعمة. ونسأل جلت قدرته بجاه رمضان وبصيام صائمي رمضان أن يوقف هذا النزيف وهذه الحرب، وأن ينصر قوات شعبنا المسلحة في جميع محاور القتال، وأن يهلك الكفرة والمتمردين. هذه قصيدة أتحدث فيها عن كسلة. كسلة التي بها ولدت فيها، وكانت طفولتي، وكانت دراستي بها، وترعرعت حتى الشباب. فارقتها في عام 1980 للعمل بالخرطوم، وكانت في أحاسيسي ومشاعري تخالج الروح والنفس، بل تخالط الدم والأنفاس. فكنت أشتاقها لأنها مسقط رأسي، لأنها مكان وجود أمي وأبي. وبعد أن رحل أمي وأبي كانت مكان قبريهما، مكان معظم بالنسبة لي، مكان كريم بالنسبة لي. لذلك في سنة 2019 نظمت شعرا أبكي بعادي عنها، وأود اليوم أن أنشره، وأسأل الله أن ينال إعجابكم، خاصة أخواننا وأبناؤنا في كسلة. أسأل الله أنه ينال إعجابكم. فقد نظمها كثير من فطاحلة الشعراء، ونحن ما جنبهن ما بنعمل حاجة ولا بنكتب شعر، ولكن هو بس تعبير عن حبنا للبلد. بقول فيها: بهواك في السر والعلن يا كسل يا أجمل وطن، يا روحي وانفاسي ومناي، يا در يا ست المدن، يا رايع يا سحر الجمال، يا فلت من عمر الزمن، يا الغالية يا الأم الرؤوم، الريد في جواي سكن، غسما بالسواق الحانية فيك، ورونق الحال الحسن، وبيشمخ أرضا ودود، خيرات يوتي تدفقا، وبالجداول والعيون لي جناينك سايلا السقن، وبالعصافير في الغصون بيشي الألحان قردا، وبالقاش متوج بالمياه أمواج تهدر في الأصايل والسحر، وبالعصافير في الغصون تتهادى بين درر الزهر، بحميك من كيد الأعادي، روحي لأرضك مهر. أبدع ربنا الخلاق جمالك، زين أراضيك بالخضر، من أرضك الخيرات تدفق، للبهايم والبشر تغمر السودان ثمارك، وجاهزة للتصدير والسفر. يا حلاة الشمس فيك لما تشرق بين جبالك، وترسل الأنوار أشعة رايعة بتغازل رمالك، انت درة والله جوهر أبدع الصور جمالك، ما الشمس غطاها نورك، والقمر بتمنى حالك، بحنانك أشمليني وسر قلبنا بوصالك، بيك فخري واعتزازي كوني واحد من عيالك، ومن دواعي الفخر بيك ما رأيت أبدا مثالك. بهواك يا كسل وبريدك قلبي جد بهواك هام، بهوى قاشك وطيب دعاشو، وبهوى ناسا فيك كرام، ما أرضك المعطاء دوما تلهم الروح الهيام، لا نظمي للنثر المنمق حاشا ما بيصف الكلام، ولما يذكر حسن أرضك يبدي ليك القمر احترام، ترسل الشمس الأشعة بالتحيات والسلام. ما الشمس نور وضياها في ضياك تلا شغاب، ما ضياك يا بلدي دوما يشفي علة كل مصاب، يا حالات القمر فيكي بين جبالك رايعة بتغازل السحاب، يا فرح روحي وهناها ويا منايا المستطاب، الدنيا من غيرك حزينة والأمان بلاك سراب، ما لقيت أنا في بعادك غير شقايا ومر دموعي والمتاعب والعذاب، ما لقيت أنا في بعادك غير شقايا ومر دموعي والمتاعب والعذاب. والسلام عليكم ورحمة الله.